فالصنف الثاني من أهل السلوك بده يصبر، مثل ما بيقولوا من ذاق عرف. الله يرزقنا يا رب. بده يشد حوله. فكيف بتشد حولك هلا؟ تثبت على الأوراد المعينة التي مثلا أذنت بها أو التي أنت التزمت بها، أوقات معينة، دروس معينة. لو اعتبرنا بتاخذ من وقتك كل يوم 5 ساعات، فتثبت عليها، تثبت عليها لله تعالى. ما عندك غرض إلا رضا الله. 5 ساعات يعني على بعضهم البعض، وقت بالليل ساعة، وقت بعد الصبح ساعة، أوقات اللي بعد الصلوات بياخذوا كلهم ساعة مثلا مع قيامك بالليل ما بعرف كم. فماذا تقول؟ تقول أنا سأثبت على هذا لله تعالى. الحديث شو بيقول؟ إذا تقرب العبد مني شبرا تقربت منه ذراع، ما هيك إلى آخر الحديث. فإذا ثبت على هذا بصدق وإخلاص الله يطوي لك المسافات ويفتح عليك، وقد يفتح عليك بالقليل. وكيف ستسير؟ كيف بدك تسلك هذا الطريق؟ بأي نية أو بأي حال؟ حنقول بأي حال؟ بالانكسار لله، بالانكسار والتفويض لله. طالما أنك ترى نفسك ما حيطلع منك شيء. طالما أنك ترى الأمور صادرة من نفسك ما غياب من الحديث اللي شرحناه من فترة، وأنت غائب عن منة الله، يعني ما عم يحضر بقلبك إنه هذا من فضل الله عليك، عم تنتبه؟ لا يفتح عليك، بدك تنكسر. والله كل مرة بدنا نحكي بالانكسار وبالافتقار لله، لا شك، لا بد، لأنه احنا ضعاف. إذا انكسرت بتكون أنت عم تعترف بحقيقة نفسك. من عرف نفسه فقد عرف ربه. قال الإمام يحيى بن معاذ رضي الله عنه: من عرف نفسه فقد عرف ربه. فأنت فقير، فربك ماذا؟ غني. أنت ضعيف، ربك ماذا؟ قوي. أنت تموت، ربك ماذا؟ حي لا يموت. أنت لك بداية، ربك ماذا؟ لا بداية له. أنت يجوز عليك الفناء، ربك ماذا؟ لا يجوز عليك الفناء. أنت مرزوق، ربك ماذا؟ الرزاق. أنت مغلوب، ربك ماذا؟ غالب. والله غالب على أمره، أليس كذلك؟ مشيئته تامة، يعني غالب يعني مشيئته تنفذ، ومشيئة العبد إن نفذت فبمشيئة الله. فطالما أنت بتكبش بهالأمور، يعني المال بيعرق لك، حب المال بيعرق لك، بيمنعك. تعلق بغير المال، ما بدي أذكر أشياء بهذا وهذا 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 وهذا، كله بيعرق. وهذه الأشياء كلها مخلوقة. كل ما تفكر به من هذه الأشياء شو هي؟ مخلوقات. بيسموها الصوفية أغيار. وقالوا أسيادنا الصوفية منهم سيد ابن عطاء الله: لا تنتقل من كون إلى كون، لا ترحل من كون إلى كون، ارحل من الكون إلى رب الأكوان. ارحل بقلبك وهمتك إلى الله. ما ترحل من كون. يعني أيام بتقول أنا لعله إذا رحت لهونيك بيمشي. عابل لك من القصة هيك، عابل لك القصة هون. هذه المخلوقات لا تقرب لك ولا تؤخر. اسمعني جيد، لا تقدم ولا تؤخر. المال لا يغنيك بنفسه. كم من صاحب مال حاله كالفقير، حاله كالبخيل. قال سيدنا علي رضي الله عنه: البخيل الغني البخيل، قال: يعيش في الدنيا عيشة الفقراء ويحاسب يوم القيامة حساب الأغنياء. كلا بالدنيا والآخرة. حساب الأغنياء معه مال مزكى، معه مال مسع، معه، عم تنتبه؟ غني لكن حاله كحال الفقير. وكم من صاحب جاه، هلا احكي، يعني انت شايفه صاحب جاه وصاحب زعامه وهو ذليل، بتخض عليه عمل. اما سيدنا ابو بكر ما هكذا وصل الى الولايه والخلافه، ما هيك وصل. خضع لله فاعطاه الله عز الدنيا والاخره. سيدنا عمر خضع لله فاعطاه الله عز الدنيا والاخره. سيدنا عثمان خضع لله فأعطاه الله عز الدنيا والآخرة. الأقطاب الأربعة خضعوا لله
فهابتهم الملوك وهابتهم الأسود. كان سيدي عبد القادر في بداية أمره بخلواته وفي الصحراء ينام بين السباع، بين الأسود. الأسود دايما دوره ينام بيناتهم، لا يخشى إلا الله. حتى ما بس هيك السبع يحف حوله فيه، السبع المتوحش من السبع المجوّر. كذلك الحية، كذلك الرفاعي هكذا كان، وكذلك فلان رضي الله عنهم أجمعين. فانشغالك بهذه الأمور عم بيعرقلك. أنت بدك تصلي بالليل، ما هيك بيجي فيلم تهواه نفسك، وأنت نازل نفسك بأربع ركعات، ووجد صلاة على النبي 1000 مثلا صلى الله عليه وسلم مثلا، وبيجي الفيلم لقيته هيك أنت ممن تميل إليه النفس، بتقول هذه الصلوات على النبي ليست فرض، وبتقول الركعتين أقبل منهم فرض. اليوم حأحضر الفيلم عبكى بكي بحصل، عبكى برجع بكفي. فوتت على نفسك ولا ما فوتت؟ منو بس قصة مال أولا النساء، حظ نفس بالآخر، حظ نفس. ومنها الحظوظ النفس التي يعني فيها خير، يعني كالنبي قال عن أمور هي من باب الشهوات والرغبات النفسية، قال فيها ثواب. يعني الأكل، الواحد بياكل، إذا أكل بنية التقوي على طاعة الله له ثواب، هو عم يترفه بيقول والله لا، ما فيه ترفه الأكل، ما فيه تنعم، مجرد تاكل نعيم، هذا من نعم الله عليك. شرب الماء، إذا عم تنوي في التقوي على طاعة الله فيه ثواب. أما الأمر الثاني اللي أنا هلأ ذكرته، لا، شهوات تمنعك من الوصول إلى الله عز وجل، إلى مرضاته. فالصنف الثاني المريد المجذوب، ثبت وصدق، ثبت وصدق، صادق فيما يريد وثبت. بيجي نفسه عم تدلو على الأمر الفلاني بيقول له لا يا نفس خلص، لعل الوصول قريب والله كريم. ويقول في نفسه الانشغال بالله خير من الانشغال بالمخلوقات، انشغال القلب بالله وبتعظيمه وإجلاله. ما في أجمل من هيك. سبب الاكتئاب اللي عند الناس اليوم والهم أنه ما عندهم حقيقة الذكر لله. أنا بدكم بحلف يمين أنه من كان عنده حقيقة الذكر لا يصاب بالاكتئاب والهموم الموجود اليوم. ما عم بحكي هم الدين وهم الآخرة. سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم كان متواصل الأحزان، كثير الهم على أمته، على نشر الدين. أما هم اليوم الناس عجيب عجيب، مهموم بس تشوفه بيقطع القلب وبده معهم اكتئاب وهموم، وبدهم أدوية وبدهم أمراض أعصاب إلى آخره. معكم خبر الذاكر الحقيقي، هالوساوس العجيبة ما بدك تيجي. أنت إذا قلبك ذاكر لله، سد على الشيطان، عمل سد. قد يأتيك الوسواس بين فترة وفترة، ممكن، لكن ما بيع الشكل اللي عم يجنن الناس، عم يدخلوا عصفورية بعضهم. ألا بذكر الله تطمئن القلوب. ليش عم تذكر وقلبك ما عم يطمئن؟ من المتهم؟ من؟ أنت المتهم ليس الله. بدك تتهم الله، نعوذ بالله من ذلك. تقول الله يقول ذلك وأنا فعلت ولم يحصل لي، معاذ الله، معاذ الله. كم من أناس يذكرون الله مرة واحدة بدي شو بيصيرون، إذا قال الله بس يتغير حاله، بس مرة. إذا قال سبحان الله بدي شو بيصير. عبد الرحمن الطفصونجي رضي الله عنه والد عمر الطفصونجي. عمر الطفصونجي صهر سيدي عبد القادر الجيلاني، متزوج السيدة فاطمة بنت الجيلاني، أبوه من كبار الأولياء وأصحاب البيس. كان على الجبل فقال سبحان من تسبح الطيور بحمده. وبرشت الطيور فوق منه تيجي أنواع عجيبة من الطيور. ثم قال سبحان من تسبح الوحوش بحمده. من كل أنواع الوحوش اجت حطت الضبع من أصعب الوحوش، أصعب من الأسد، يحفوا حولهم فيه مع كل واحد بلغته. ثم قال سبحان من يسبح الهواء بحمده. طلعت الرياح بصوت حلو جميل هيك، بمدري شو بيعمل، تسبيحة وحدة.
ثم قال سبحان من تسبح الجبال بحمده. كان على الجبل، بلش الجبل يقوم ويقعد، تنزل منه الصخور وتتفتت منه الأحجار، رضي الله عنه. شو رأيك؟ أغلبنا ما عنده، حتى بيكذب بلسانه ما بس بالحال. أسهل ما يكون بيكون منه مضطر والكذب حرام، بس حتى منه محشور بس بده يكذب، لأنه هيك تعودوا الناس اليوم بعصرنا، تعودوا إنه كأنه شاطر، بسموه شاطر يعني إنه بيخلص حوله. الله ما هذا الذي قاله، الله قال بيخلص حوله التقي، ومن يتق الله يجعل له مخرجا. الله قال إن الله مع المتقين، قال تعالى إن الله مع الصابرين. موهومين عايشين على الوهم الناس.